هذا البرنامج برعاية وينو؟ أراك وينو؟ Communication silent on set. Stand by. Yeah. Action. بس حطها بس ارميها على راسي. ثلاثة اثنين واحد. كافي. بضحك والله بضحك. هو اللي وراك. اكشن. استاذ جهاد. اكشن. استاذ جيهان، في واحد ليش تضحك يا زلمه؟ ليش تضحك؟ عشان شغل مش اي نقطة. مين؟ مين طلع جوا اخر شيء؟ اكشن. متقدم 10 متأخر، هي كاينة شفيقة الطين؟ ما كنت تحكي ما نحكي شواربهم. يا يا خلص والله اتسحر انت، اتسحر انا وياك نخلص. طلب خذ من الفوف. يلا. لا انا بقول لك. فرصة استغلية بقى. هيك ايدك، ايوه بس تقطعليش ضوء. ها في two cameras. اكشن. كنت تحكي مع مراتي. والله. Sound. فنان هايدر، scene 5 shot 1 take 1 track 1 1 كاميرا. ولك مش معصب انا، معصب مش معصب، انا مش معصب يا زلمة، مش معصب، انا مش معصب، انا مش معصب، مش معصب، مش معصب. اليوم سويت انا شوية لباية. التنورة الثانية شباب، ارض شباب ارض، سريعا سريعا سريعا. التنورة الثانية بتقصوها، خلوها قصيرة وبتجيبوها سريعا. جننتنا كل يوم الصبح بتنط لي ماسورة مو ماسورة، ماسورة مجاري يا زلمة، قلبت حياتي مجاري يخرب بيتك. فيها. ضلك صور making shot هذا اللي بتعمله. لازم بدنا نعرف نتحرك. افتح لنا الباب وين باللحام. انا بفتح لك. لا من لابس جاكيت باللحام، الدنيا نار، شو حط لها الجاكيت على راسه باللحام. حلوة. خليها خليها. اشوف بعيني، بديش اشوف، بدي اشرب. واو. عمي مستحيل. بس كيف احنا عاملين في running بيحتاجوا نفيز بالماء ولا حتى نفيز. لا عن جد نسيبنا من جديد نفيز. انا بقول شغل مناسب. العشاء حيكون هون. لسه لسه رامي بده. درس مصطلحات افاش. امرأ، امر، افعى، اشحاف، تسفى، انعاف. تطويلك الصوت. زاك. يا خبثة يا خبثة يا خبثة، بس شو بضحكوا؟ بيحكوا لي بلاش اضحك بالتصوير، لما كنا لا بنحكي عن شيء ثاني. هلا بينت يا ماما ضحكوا. واحد اثنين ثلاث. وبطل الصيبة حولك علوش. هاي ابداعاتك؟ يا فيديو ولا كاميرا؟ فيديو. خلص. زعلان، خلينا نعمل pose. 5 4 3 اكشن. اللي بحب ابو الفراجين يرفع ايده. كلنا بنحبه. يجي هون 3، ارجع هناك 4، ارجع هون 5، ارجع هون 6. جيبوا غادي يا معتصم يا شباب. لسه حبيبي ضايل لك ساعة للغدا، الله يرضى عليك. لا لا هلا في. ضايل لك ساعة ونص، الله يعينك. بقول لك في شوط. جيبوا له 20 سندويش شاورما سلك حالك. لا هو نفس الشيء، كل الشباب عليها. شو بفرق؟ نعم. لا مش صح والله. في يا عبد الله قاعد. والله قاعد اشتري مروح. نصور يا اخي. انت مش لاقيين غير صلاح؟ في معنى اللي انا افكر انت مش لاقي غير صلاح؟ اطلع بس السكسوكه اللي عليك، والله رجع للجوكر، والله رجع للجوكر. ابو راشد اندعس. ابو ابو عيد social media scene 1 part 2 roll 28 و comprehension two action.